ها الخيرات، ها خيرات الزيتون اللي ما كيقول لك الزيتون قلعة سراغنة ما فيها الزيتون، كيكذبوا عليكم. ها انتم الخير، اللهم لك الحمد ولك الشكر. ها انتم الخيرات، اللهم لك الحمد ولك الشكر يا رب. الناس اللي ما كتدعيش كتقول لك الزيتون ما كاينش، شكون اللي قال لكم الزيتون ما كاينش؟ هذا الخير هذا كاع ما كاينش، كاين الخير والخير موجود تبارك الله، اللهم بارك. الخير راه موجود، الزيتون موجود، النية اللي ما بقاتش، قلت النية اللي ما بقاتش، وما الخير تبارك الله راه موجود. هانتوما الخيرات اللي يقول لك شنو واحد الخير ما موجود، شكون اللي قال لك الخير ما موجودش؟ والله الا تبارك الله الخير موجود، اللهم بارك وزد في ذلك. الله يدوم علينا نعمة الماء، اللهم دوم علينا نعمة الماء. اللي عندهم الماء راه عندهم هذا الخير، والبلايص اللي نقص فيهم الماء راه حتى هما عندهم هذا الخير. ايوا اللي ما كيصدق ما يزكي شنو غينتظر؟ ما ينتظر لا ما لا والو. ولكن اللي عطى الله، اللي صدق وزكى وعطى داكشي اللي حق الله راه باقي عنده الخير. والناس اللي ما كتزكيش وما كتعطيش حق الله راه قلع عليها الله الخير. هذه نعمة عطانا الله، خاصنا نحافظوا عليها. كاين اللي كيحافظ عليها وكاين اللي ما كيحافظش عليها، وكاين اللي كيعطي داكشي اللي خاصو يعطيه وما عطاش. ايوا راه كل والذنب ديالو. والحمد لله الخير راه موجود في قلعة سراغنة، اقليم قلعة سراغنة العطاوية، الخير راه موجود، اللهم بارك وزد في ذلك. ونتمناو هذا الخير ان شاء الله يستافد منه المغرب كامل، وكاع اللي بغى يستافد يستافد. المهم ها الخيرات، هاد المرقد راه داير 10 دراهم تبارك الله. هذا.